انتهى الحكم. كات. عشنا فقرا ومظلومين، من ظلم الناس تغيرنا، ما واحد راعى مشاعرنا، تغربنا. أودعناكم. الله يحفظك وليدي. عقاب، ايش رايد؟ هملك عن تطلع بعد اللي سويته؟ أنا نادم يا أخوي، الله يخليك خلصتني من الندم اللي أنا بيه. أخ لو مو أنت ابن عمي الوحيد كان قتلتك وخلصت الوادم منك، بس تبقى ابن عمي الوحيد، شو أسوي؟ قتلني وخلصني. عمي أترجاك قتلني وخلصني. اهدى وليدي اهدى. يكون عجبك الزاد يا شيخ. يقولون طيب الزاد من طيب اللي طبخه، وانتي معدن الطيب واصله. تسلم يا شيخ والف عافية. هني ومري. عمرك شيخ. متعب. امرني شيخ. انا ضايج. شنو رايك تجيب لنا البنات وتسوون حفلة طلب؟ اي تدلل. بس شيخ العفو، اني اشوف الديرة منكوبه والناس حزنانه، ليش ما تسجلها على باكر واسوي لك جلسه ما صاير مثلها؟ واذا انا كان عاجبني اسمع طرب. انت تأمر وتتدلل شيخ. عافية عليك. جيبهم. ها تعاود وجهك. من انت؟ انا الشيخ عقاب. هلا هلا الشيخ عقاب، تفضل. زاد فضلك. يا الله يا مسهل. وظلت لا مامور، ظلت لا مامور، حسرة لك بالدلال كان شلون يا ابويا، وصوابي بسكوت، وصوابي بسكوت، ما تدري حقها الناس كان شلون يا ابويا. تانيني تانيني شوي ريض وخلنا عاتبا. الشيخ الفار وقع بالمصيدة. عافية عافية. وبذني الايام الريب جماعة الرواد كان شلون يا ابويا بين القيطين، بين القيطين السابع قام. وهاي كل ما بالسالفة شيخ قاصد. مو خوش خبر والله، مصيبتكم سودة يا ابن ابوك. والمشكلة الكبيرة قضيتهم ويا كاسر، هذا اللي يشتري الشر شرايه. الله يعينكم على هالبلوه. على العموم لا تشيل هم، ان شاء الله انا باكر من الصبح طالع على كاسر واشوف السالفة شنو. بعدين يعني الاكبر منها انحلت، مو مشكلة، وما ارجع من يوم كاسر الا حال الموضوع وما يكون لخاطركم طيب. نشكر منك شيخ قاصد، دائما مخجلنا مواقفك الطيبة. يا الله هذا واجبنا، لا تشكرني على شيء. بعدين مصيبتكم مصيبتنا. السلم لي على الوالد هواية. يوصل سلامك، اودعناكم. الله معاك، مودع. عقاب لا تخاطر بروحك، احنا ثلاثة وانت واحد. عقاب ذب سلاحك، وعد من الشيخ كاسر ما حد راح يأذيك. ليش ما تسمع الكلام؟ ذب سلاحك لا تنقتل بيه. ابو عقاب، ابو عقاب، عقاب وين؟ شو تاخر؟ لا تخافين، ساعة زمان ويجي. وين دزيته؟ بس قل لي وين دزيته؟ لا تحيريني باسئلتك هاي، روحي واني اجي اسولف لك، امشي. اشطولك يا ليل، اشطولك يا ليل. مخنوق النور وما ما ما ما. أنا مو قلت لك ظل بحضن أمك ولا تطلع بنص الليل. ايش رايد مني كاسر؟ سلامتك. احنا حبينا نضيفك، بس الظاهر انت ما تحب ضيافتنا. ورجالك شنو ما علمتهم شلون يتلقون الضيف؟ ايش بيهم؟ رجالي عيونهم عيون البومة، بس يشوفون فار طالع من جحره يقبضون عليه. هل انت قدامي؟ شيخ، شنو اللي تأمر به؟ اخذوه للمكان اللي قلت لكم عليه. تأمر. يلا ولك. حاير بنت عمك ثريا، بنت حمايل، وبنت حمايل تريد زلمه حوك، ما تريد طيب وفقير. هذه الطيب والفقير يا ابني ما تمشي بسوق النسوان. يعني الا الواحد يقتل ويصلخ يلا يصير رجال قوي. اها، منو قال هذا الحكي؟ احنا دا نقول لك صير قوي بحيث بنت عمك لو سيرت بمكان وراحت وياك ظلك يتشوشي عليها. هاي سهله افديها بروحي. هاي سهله تفديها بروحك، هذا كلام، احنا نريد فعل. ابني هاي بنت عمك نمره، هسه انت لا تصير اسد، صير نمر مثلها. ليش ما سميتني اسد؟ يا ابني هي مو بالاسماء، بالافعال. اي بالاسماء. هسه هذا مو الشيخ كاسر، صار شيخ على عرب الهيمه، اسمه كاسر وصار كاسر. حاير، كاسر مو شيخ، كاسر فد واحد سلاب اجى القريه قاعها هشه، جمع كم سلاب وصار شيخ عليهم. هسه عوفنا من شغله كاسر. شو اسوي انا هسه؟ انا اقول لك شو تسوي. تروح تبدل ملابسك وتاخذ التفقه وياك وتروح البيت عمك وتقول للثريا خلينا نطلع على المشارف نصيد، وبلكي هناك كلمه منك وكلمه منها وربنا ييسر. شو تقول؟ خوش حل. يلا توكل. هلا بالشيخ. هلا بالشيخ. يلا الشيخ. ها بنت عمي. هلا بابن عمي. شلونك؟ زينة وانت؟ اني كل زين. كنت ناوي اروح للصيد، قلت خل امر على بنت عمي واعزمها وياي، شنو رايك؟ صيد ايش؟ كل شيء نصيد، ذيابه، غزلان، ضباع، شو نشوف؟ نصيده. ها يعني انت متعود بالعاده تصيد ضباعه، تصيد ثعالب، لو اول مره لو شنو؟ اها صدق كذب، غيراني صياد معروف، سأل الدير عليه. انا ابوي وعمي ما يطلعون اذا مو انا وياهم. يلا عجبتني الفكره، مشينا يلا. لا مو انا يعني قلت شوي نرتب الامور ونطلع. ما تحتاج كل ترتيب، مشينا يلا. اي نروح، بس لازم نحضر اكل، نحضر اشياء، ناخذ ويانا خيمه شعر، يجوز يطر علينا الليل، يعني نبات هناك. لا ما يحتاج، عندنا بايتين هناك، هو اصلا ابويا ما يقبل اطلع بعيد عن الديره، فما نحتاج شيء. لا مو انا ابوي وعمي قلت لهم. اوقف لعد، اجيب تفكتي واجيك. يجي يوم ونلقى نفسنا برا هاي الديره. هاي كلها لين الشيخ اخذ وياه متعب للسوق. ترجع تحكي صايح. متعب صار الاول والاخير بهاي القريه. متعب صار من عندنا وبينا، والزلمه انقذ حياه الشيخ من الموت، ومكان ما الذمه المفروض نجازيه. انت ظل تشلب بهاي السالفه، انقذ الشيخ وانقذ الشيخ، ما عنده غير سالفه. كاف اسكت اجى متعب. ما اعرف، انتم تخافون من عنده؟ اسكت اقول لك. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمه. وانت مهاوش، شبيك؟ اخرس؟ لو لسانك مقصوص، لو خبل ما ترد السلام. ما اسمح لك، ما بيناتنا هاي الميانه. ولك انت هم قلب سمكة، ولك مهاوش. احنا قاتلنا سوا وكان بيننا وبين الموت شعره، وواحد دافع عن الثاني، بعدك اكثر من هاي الميانه. اسمعني مهاوش، انا ما جاي هنا وعندي نيه لو قصد باي شيء تفكر بيه. انا جاي اعيش ويا اخوتي وحالي من حالكم. متعب خوش زلمة، اخ ونعم الاخ. كان ما تقول له لهذا ابو راس. هسه شو اسوي؟ انزل الامان لو شنو؟ نزلها. منا؟ منا، اي منا. يلا شوية شد لها يا حايل. وريت. يلا. هسه شنو؟ اسحب. غلط سحبتك، بس يلا. نتعلم بعدين. ثبتها على كتفك. يلا. ثبتها زين. هسه شو يلا. اسوي؟ فرضه وشايل. ماشي هيك. اي يلا. وقف مكانك، لا حد يتحرك، لبس سلاحك، لا حد يلتفت، ترى ارمي. اقفوا مكانكم، لبس سلاحك، لا حد يلتفت، ترى ارميكم. ثريا. عافية، اقتلني لي ولا تقتلها. اسكت حاير. موتني لي ولا تموتها. هاي حبيبتي وخطيبتي. شو تريد انطيك؟ مال حلال، شو تريد انطيك؟ هاي حبيبتي واحنا راح نتزوج. اسكت حاير. ليش؟ تعال اقول لك. شنو تعال؟ منين تعرفين هذا؟ مو عارفه، بس انت منو قال لك تحكي؟ انا فديتك بعمري. تعرفين شنو فديتك بعمري؟ ومستعد كل لحظة افديك. ايش سويت فيا؟ دمرتني. الشيخ كاسر من زمان شايل بخاطره على بيت ابو عقاب. اظن عقاب راح يكون ضحية هذا النزاع. عقاب وحيد ابوه والمدلل عنده، وابوه عنده استعداد يدفع كل ما يملك حتى يخلصه من قبضه الشيخ كاسر. والله عرف يلعب بيهم الشيخ كاسر. ليش يا سلطان؟ ليش ايش سويت؟ كافي ملامه سعيد، يكفي القهر والندم اللي انا بيه. بنيدك، يا ما حذرتك يا ما نصحتك، بس انت ما تاخذ الحكي، وهاي تاليتها، كتلت زلمنا واحترقت بيوتنا. وتالي وياك سعيد، يعني شلون؟ اقتل الروح حتى تخلصون من عندي؟ كافي يا اخي، عوفوني كافي. صالح! نعم شيخ. شنو هذا الصوت؟ صوت زفة عرس شيخ. تطلع برا وتلغي لي العرس وتقول لهم ماكو عراس لحد ما يقرر كاسر. شيخ تحكي صدق؟ اي صدق، انا ما جاي العب وياك. احنا متحضرين على حرب، هي مال اعراس. احنا وين والاعراس وين؟ تأمر شيخ. بسيطة ثريا، إذا ما أفجعك بهذا حاير بليلة عرسك مو أنا كاسر. وأنا اللي دوم حاستك وأقول ثريا شقد محظوظة، طلعتي مثل حظ بنت عمك. غير هذا أخوك المنحوس، لو أدري ما كان طلعت وياه. بس حاير ما قصر خطية، قال لك تني أني وعوف ثريا بنت عمي. وش والله أدري وما ناكره هالشي وفضله على راسي، بعدين مو غريبة على ابن الشيخ عقله. بس انتي تعرفين بسالفتي. هسه هم رجعت أحسدك، كل الشباب يحبوك ويفتوك بروحهم وأني ما حد يباوع علي. يلا بالله هسه أنا جايبتك تحزديني لو تلقي لي حل، لقي لي حل. زين هسه هو هذا الحليو احنا لا نعرفه منين ولا نعرف عربهم، حتى اسمه ما نعرفه. شوفي أنا أتذكر شغلة، هو صاحب صوت عالي قال ليش درة ليش؟ يجوز هاي درة البنية اللي خانتها قبلك؟ معقولة؟ يا مسكين يا حبيبي. زين هسه أنا وين أشوفه؟ شلون أعوضه؟ شلون أفهمه إنه أنا ما لي علاقة بدرة وما راح أخونه مثلها؟ مو أقول لك أنتِ خبلة. هذا الوصف ينطبق على كاسر. لا لا شيخ لا، أنا بصراحة شيخ عقلة ما أعتقد، لأنه لو كاسر ما يتركهم عايشين. كاسر إذا نهش الفريسة ما يفكها من أنيابه إلا وهي ميتة. يقولون صايح بصوت عالي وقايل ليش يا درة؟ هذه درة احنا بالعربان ما نعرفها، ويقولون كل ما يصير بموقف محرج يحلف براس درة، واللي يحلف الحلفان يصير عليه. أنا توسلت بيه قلت له اقتلني إلي وعوفه له، لأن احنا مخطوبين وبعد كم يوم نتزوج. هو شاب بعمري بس حسيت أتأثر من موضوع الزواج. هو هذا التوقع الصح، لأن من ذكره حاير بالزواج ذكر درة، وجوز كانت خطيبته وبيناتهم مشاكل، فتألم وعافهم وراح. قد يكون رأيكم صحيح والعلم عند الله، لكن بكل الأحوال هذا الموقف الصار مفيد إلك حاير، لأنه ثريا عرفت أنه حاير شقد يحبها وممكن يفديها بحياته. أنت عزيز وغالي شيخ قاصد، وأمر باللي تريده. تسلم شيخ كاسر، ما يأمر عليك ظالم. بصراحة أنا جايك طارش لأجل أن نحل النزاع اللي بينك وبين أبو عقاب. جيتك على العين والراس شيخ قاصد، لكن شنو؟ لكن اجيت متأخر وانا تغير رأيي. شلون يعني؟ يعني تقول له لأبو عقاب، يقول الشيخ كاسر تنفذ طلبي وتسلمني سلطان قبل لا أسلمه راس ابنه. شلون؟ عقاب؟ جاب عقاب يمك؟ الشيخ قاصد عندي زلم عيونهم بكل مكان، وعقاب فريسة صغيرة ووقعت بين ايديهم. ماشي شيخ، يوصل كلامك. مع السلامة. الله وياك. الله وياك. شلون وصلت بي المواصيل يخطف ابني؟ الصراحة شيخ، هو بلغني كلام أخطر من خطف عقاب. وشنو هذا الكلام شيخ قاصد؟ هو يعتبر عقاب رهينة عنده، ويطلب من عندك أنه توصل ابن اخوك سلطان اليمه، وخلال يومين، واذا ما وصل سلطان راح يدز لك راس عقاب. شنو هالحكي هذا؟ شبيه هذا تخبل؟ تهدى بالرحمن شيخ، قول يا الله وكل شيء له حل. استريح استريح، ارتاح، اتوكل بالله واستريح. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. بصراحة أنا أشوف أنه تقعد ويا جماعتك العشيرة والوجهاء وتتباحثون بهاي المصيبة، عسى ولعل تطلعون بحل. كاسر تعدى حدوده ولازم نوقف عند حده، لازم. البارحة هاجمنا وحرق بيوتنا، واليوم يخطف ابني. ليش هو ما يعرف الشيخ ابو عقاب منو؟ عنده زلم تغطي عين الشمس. اي والله باشارة منه لنقلب نهار الظلام. يا جماعة الخير هدوا اعصابكم، ترى هذا الموضوع ما ينحل بالعصبيه ولا بالصياح، وكل شيء محلول ان شاء الله يا شيخ. خير خير ان شاء الله، خير خير. ها شلونه مسباع كاسر؟ ما دام عايشين بخيرك احنا بخير والحمد لله. عافية عليك عايد، الحماس اللي انت بيه يعجبني كلش. اسمع عايد، عقاب تحت مسؤوليتك، اذا صار شيء على عقاب راح حاسبك الك، انت فاهم؟ صار عمي صار. والاهم من هذا كله، اي شيء تشوفه مشبوه او انكشف مكان عقاب، حتى لو كان من رجالنا، ترفع بوجهه السلاح ولا تخاف منه. تمام؟ ابويا قال هذا كاسر شيخ الهيمه. كاسر شنو؟ تعرفين كاسر منو؟ كاسر قاطع طرق وسلاب، وهذا الشاب ما مبين عليه هيك. يعني هو لو كان سلاب مو كان سلبنا؟ عمي وحاير يقولون هذا الشاب خطيبته خاينته، وتاثر من قال له حاير هاي حبيبتي وخطيبتي. لا أنا لازم اروح وافتهم من عنده شنو الموضوع. عزل عزاج انت خبله، وين تريد تروحين؟ يعني وين اريد اروح؟ للمكان اللي شافنا بيه انا وحاير. اسمعي ثريا، اذا رحتي والله راح اقول لعمي. كان اريدك تساعديني مو تاذيني. اساعدك يعني احافظ عليك، مو اخليك برجلك تروحين للموت. كاني ما يتقهر من قاعي. اذا ما افتهمت الموضوع شنو اموت من صدق. اذا ناوية على الراحة اخذي وياك حراس. وش اقول لهم؟ وين رايحة؟ قولي طالعه للصيد او رايحة تشوفين مشارف القرية، خاف اكو شيء. المهم اي سبب يكون وياك حارس. شو مسوين هذول؟ شيخ هذا الزلمة عنده دكان مأجره لهذا النذل، او هذا النذل صار له شهرين ما مطي ايجار، صار بيناتهم مشكلة وواصله للشتم بعد ما مهددة باسمك. من هو اللي هذا هدد باسمي؟ شيخ انا اللي هددت باسمك، قلت اذا ما يدفع لي الحساب اللي عليه راح اجي عندك واشتكي يمك، بس هذا ما احترمك وظل يسب بيك ويشتم وفوقاه يحكي عليه، والصراحة اني رحت الصايح وبلغته. فوق ما الرجال ما صابر عليك وما منطي حسابه، النوبة تشتمني وتدخلني بيناتكم. عفي عليك شيخ، بس خلي احكي لك. ايش تحكي؟ سد حلقك. صحيح امرك شيخ. تاخذه للسوق وتجلده هناك 70 جلده قدام كل اهل الديرة، فهمت؟ على امرك يا بندر. اريده يصير عبره لكل واحد يحكي علي. تأمر شيخ. يلا لك. بعد ما كرر. يلا بعد ما كرر يا شيخ، سامحني. اسمح لي شيخ، في مان الله. الله وياك. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله. أبناء العم، أنا جمعتكم اليوم من أجل مسألة حياة وموت، وهاي المسألة تتعلق بحياة ابني عقاب. اسمحوا لي يا جماعة الخير، اسمحوا لي. السامع منكم والما سامع، ابن عقاب مخطوف عند كاسر ومرهون بالموت. شلون؟ هدوا يا جماعة، هدوا على كيفكم، أعصابكم. كاسر خيرني ما بين حياة ابني وحياة ابن أخوي، فأنا فكرت نعرض فدية على كاسر حتى نخلص ابن عقاب. لا شيخ لا، أنا اسمح لي، يعني هاي القرية بيها رجال وداعتك، رجال اللي تريدهم، لكنه يعني نرجع شيخ عقاب بفدية عيب علينا. ما أريد العشيرة تخسر أكثر مما خسرت. والله الرجال اللي ما يحبون شيخهم لا خير بيهم. كفو يا ابو سالم، كفو. شيخ لا شيل هم للزلم، احنا كنا نروح ونجيب شيخ عقاب من هذا كاسر، وانا اولهم. بارك الله فيك عامر، بارك الله فيك. شيخنا انا اجتني فكرة قلت احكيها الك من يطلعون الجماعة من الديوان. احكي لي اياها حتى اناقشها ويا الحاضرين. لا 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 لا، الناس ما تنحزر شيخ. اخاف احكي لك الفكرة قدامهم وباكر توصل الكاسر، بعدين انا وياك نتفاهم. الله يكون في عونك ابو عقاب على هذا الخيار المر. زين ايش راح يسوي بعد ما خلاه كاسر بهذا الموقف المحرج؟ والله يا جماعة أنا اليوم جيت من عنده بصراحة، قلت له اجمع ربعك وأهلك وتفاهم وياهم، عسى ولعل يلقون حل للمصيبة. ميسر الأمور إن شاء الله، ييسر أمره. أنتم يا جماعة ما ملاحظين كاسر يوم بعد يوم جاي يزيد شره؟ شره على نفسه، شيخ صدق كذب. ترى إذا هو بي خير وشجاعة خليه يجي ديرتنا ويشوف الرد شلونه. احنا كنا مو سهلين، بس احنا نتشفى الشر. عموما انا اشوف يا جماعة يعني تسيرون على الشيخ ابو عقاب وشوفوا صار ما صار وياه، وعسى ولعل يكون عندكم راي يفيده. الله يقدم به الخير ان شاء الله. ان شاء الله. أقول إذا قدرت تطلعني منه راح أملي جيبك فلوس، وإلك مني ما تشتهي نفسك من حلال، بس طلعني. لا ما أقدر. ولك لا تضيع هاي الفرصة من إيدك، دا في إيدك أني. خاف أطلعك وتنساني بعدين. مو عقاب اللي ينسى ربعه، وهذا فضلك ما راح أنساه منا ليوم الدين. ما أعرف شو أقول لك، حيرتني. لا تحير، اغتنم هاي الفرصة لا تضيعها. يا ولد خليها بعدين نتفق بعدين. عمر عمي. ايش عندك تأخرت يمه؟ ها؟ لا ماكو شيء عمي، بس ما يرضى ياكل. وخيولي اللي ياكل، ليش تدوخ روحك وياه؟ كسر خاطر عمو، حبيت اساعده. اسمع، طالع بشغله شوية وراجع، مو تغفل لو تنسى، خليك فطن وانتبه على عقاب وعلى جماعتك اللي وياك. ان شاء الله عمي. اي يا ابو سالم، الزلم وراحت لبيوتها. اي قول حكايتك. والله يا شيخي انا يعني بصراحة ما ردت احكي موضوعي قدام اهل الديرة جماعتنا، يعني اخاف ينتشر، وما حبيت هاي فكرتك مال يعني نرجع الشيخ عقاب بفديه، ابد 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 ما حبيتها. اي والحل؟ ابقي ابني لحد ما ينفذ كاسر وعده. كاسر ما يهزك بتهديد شيخ ابو عقاب. بس كاسر ما رف له جفن من حرق البيوت وكتل الزلم، تتصور ما ينفذ كلامه ويقتل ابني؟ شنو السالفة ابو سالم؟ انت مو تعرفه؟ اي شيخ انا اعرفه كل الزين اعرفه، بس انا ما اريده يقول كسرت للشيخ ابو عقاب وخضع لي، اريدك دائما مرفوع الراس. بعد سوايا السلطان انا ما بقى لي وجه بين اهل ديرتي. اي حقك. ومتأخجل من الصغير والكبير. الله يسامحك يا ابن اخوي، نزلت راسي بعد ما كانت مرفوعة. ان شاء الله تبقى مرفوع الراس طول عمرك شيخي. اي والله يعني، بس على العموم انا اقول لو احنا مثلا يعني ندز على عزيز راعي غنمي، نجيب عزيز راعي غنمي ونوديه يدور على ديرة كاسر حتى يشوف لنا مكان عقاب وين. ها يعني هذا ترى فطين وما يخاف، شجاع، يروح يشوف لنا السالفة ويجي. بس احنا لازم شوية نبرطله، يعني نعطيه كم فلس حتى نشجع الشيخ. ها شنو رايك؟ بس احنا بعد ما عندنا وقت ابو سالم، هذا كاسر ما يتراجع عن كلامه ويروح يقتل ابني قبل ما يندل عزيز مكانه. لا تخاف، لا تخاف، عزيز يندل مكانه وداعتك يندل مكانه كل زين، وراح يوصل لهناك وان شاء الله ان شاء الله. يعني احنا بس هسه ندز عليه وخلينا نتفاهم وياه، ان شاء الله يجيب لنا خبر زين ويريح قلبك. اخوي قوم صيح. اي اصيح. الله يصبر قلبك شيخي. شيخ انا اترخص. ابقى عندي حكي وياك، تعال اقعد. امر. شبيك صايح؟ اشوفك مو على بعضك، لا انت ولا متعب، واحد ما يجرع الثاني. متعب يصير يمي، انت تفارقنا وتروح. انت صرت هنا، متعب ما يحب يشوف مكانك. اكو شي صار بيناتكم وانا ما اعرفه؟ شيخ متعب مو على قلبنا. شفت منه شي خلاك تشك بيه؟ لا شيخ ما شفت منه شي. لا عاد شلون عرفت؟ ما اعرف شو اقول لك شيخ، بس احساسي ما مرتاح له. صحيح، إذا طلع إحساسك صحيح راح أخليك على راسي وافتخر بيك بين كل رجالي. أما إذا طلع غلط تعرف حسابك شلون. راح احاول اثبت لك كلامي. توكل. السلام عليكم شيخ. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل استريح، تفضل. مساكم الله بالخير. مساك الله بالخير شيخ. شيخنا هذا عزيز اللي قلت لك عليه. عزيز، انت تدري احنا وين راح نوديك؟ يا عمي انا خادمك، وين ما تريد اروح. بارك الله بيك وليدي. كفو منك عمي شيخ ابو عقاب. شفت؟ ان شاء الله عمي ابو عقاب ما يقصر وياك بكرمه. والنعم من عم ابو عقاب، مشهود له بالكرم والعطايا. المهم يا عزيز يابا، اذا دليت لنا مكان ابن عقاب وجبت لنا اياه، الك مني 10 رؤوس غنم وفلوس خير من الله. شفت عزيز، شفت عمي ابو عقاب ايش قد كريم؟ إيه والنعم منه، الله يحفظك عمي. مو بس هاي، ابن عقاب ما راح يقصر وياك، من يدري انت السبب بتخليصه. والنعم. إيه؟ حاضر عمي، من هسه اروح الديرة كاسر وادور على مكان عقاب. عافية، يلا توكل بالله. في امان الله. في امان الله. في امان الله. امان الله. ها شلون شفت عزيز؟ الله كريم. الله كريم ان شاء الله. إيه لا لا لا، هو فطين وشجاع، ما يخاف ما يخاف. زين، واذا سالوني عنك ايش راح اقول لهم؟ قلهم اجوي مجموعة زلم تفاقة وما قدرت لهم وحدي، بس اول شي روح اقتل كل جماعتك حتى لا يفتنون عليك. اقتل جماعتي؟ مستحيل، لا ما اقدر. كيفك، خليهم يفضحوك. زين، وانا وين اروح بعدين؟ هسه انت لا تسأل على هاي السوالف، روح اخلص من ربعك وتعال فك لي الحبل وبعدين نتصرف. روح يلا. ماشي. تابعونا في منوعات جعفوري ابن الناصرية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس واللايك.